مرحبا حبايبي، اهلا وسهلا فيكم فيديو جديد. رجعتكم بعد غيبة طويلة وبعد ولادتي الامني الثاني. حبيت اني ما اقطع على اليوتيوب حتى لو عندي شوية وقت اني اصور لكم اي فيديو حتى تضل القناة شغالة. ففيديو اليوم رح يكون vlog بسيط بمنطقة بادن بادن. اليوم في اجتماع للاولاد والعاب وكمان في بازار وهيك شغلات، فحبيت اني اخذكم معي وافرجيكم الاجواء هون عنا، بما انه انتم دائما بتحبوا هيك فيديوهات اني اخذكم مدينة بادن بادن، فهالمرة هيك كمان رح نعمل. خلوكم معي ويلا نروح. اليوم انا وريان لابسين نفس الشيء. قول hello ريان، قول peekaboo. so خلونا هلا نروح. بدي اخبركم اني مهمتي كأم صارت كتير صعبة، لاني انا دائما لازم جر العربية واركض ورا ريان. لهيك ما عم بقدر اصور لكم كتير، عم يصير يعني وقتي جدا جدا ضيق، بس عم حاول قدر المستطاع اني يعني جمع افكاري وجمع وقتي وصور لكم واعمل لكم مونتاج وهيك قصص يعني. ففيديو اليوم اكيد رح يكون مو كتير طويل، وهلا ديار بلش يبكي فما رح يكون كتير طويل، بس هيك اجواء بسيطة و vlog قصير حتى ما تنسوني وتضل القناة شغالة. شوفوا الجو ما احلاه اليوم، شوب كتير. هذا هو احتفال الأولاد أو اجتماع الأولاد، مجمع للأولاد لحتى يلعبوا ويرفهوا عن نفسهم شوي. وفي كتير شغلات، رسم على الوجه، بلاوين، كل مكان فيه لعبة معينة. كتير كتير حلو، وعالم مليانة هون، كل حدا جايب أولاده ورفقاته وجاي يلعبهم ويبسطهم هون. فتابعوا معي إذا حبيتوا الفيديو كملوا للآخر. Jetzt kriegen Sie den. وهيك كان تجمع الأطفال، كل مكان فيه لعبة معينة، وبعدين لما يلعبوا اللعبة بيحطوا ختم على الورقة، وبس الأولاد يجمعوا كل الختومة بيطلع لهم هدية صغيرة. وهيك حبايبي بيخلص الفيديو لليوم، بتمنى يكون عجبكم وفرجيتكم هون الأجواء الحلوة لتجمع الأطفال. وبس حبايبي إن شاء الله بشوفكم فيديو جديد، مع السلامة، bye bye.